السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ياكم مبارك على جمالكم فيديو جديد من ماينكرافت. اوه ماي جاد يا شباب، اذا تشوفوني شلون الفايف علي، ها شلون انا الفايف شلوني. واخيرا عرفت شلون اضغط الفايف يا جماعة، والله بالقوي هذا عرفته. بمنطقة سلسلتنا مال سرفايفل في ماينكرافت الأصلية، اللي أبد ولا حلقة سرفايفل، يعني حبيت هالمرة نبلش لكم مش طيران وهاي. اوكي فيا المهم يا جماعة، اوه ماي جاد بيبي، نجيب رقصة ثانية يا شباب قدامكم انتو. والله اوه ماي جاد شباب، هذه الرقصة رهيبة. ركبتها تركبت يس يا جماعة. هذا خلينا نجربها مرة ثانية. اوه ماي جاد اوه ماي جاد يا شباب، طبعا اذا تقولون شلون نضغط F5 تجون هنا على اعدادات، تجون على هاي الحاسبة، تجون على هذه تسوي لك هيج، هذا الطبيعي هيج. اوكي اتوقع انكم افتهمتوا. اليوم في عالمنا السرفايفل الرهيب الجميل، اخر حلقة والله في الجيم مود. فهذا الجسر على مكان السبون او الرسباون، ما بي احد بصراحة. اوه تمبل، ما نروح للتمبل يعني، ما بحاجة للتمبل. شكلي بحاجة تمبل. والله يا جماعة اني غبي. شوفوا جسر على مود اوصل للسباون، ومنه من يم السباون يحتاج جسر ثاني. خلنا نبني لنا غير جسر. نبنيها ترى من ايش؟ ثواني نجيب لنا ستاك بلوكات نذرايت. دائما احب يكون معي ستاك كذا بلوكات نذرايت، تدرون انا بحب النذرايت يعني. يلا نبني لنا جسر بسيط خفيف. اوكي هاي وصلنا للرسباون يا شباب. طيب مجرد جسر بسيط خفيف علينا يكفي. رجعنا نكسر الخشبة ونرمي هذا الخشب يا شباب. اليوم قررت اني اسوي شغلة. ثواني بس خلنا نجي من نحل صار هو مطب السيرفر. نحل اشتغلوا. المهم يا شباب، صار هو والله ما طبل هذا السيرفر، فاليوم اريد اسوي حاجة. نعدل البوكتات بناضل الكف. طيب تعال هنا، من عادي نستعمل جيم مود يا شباب، عادي ترى السلسلات عادي استعمل بيهن جيم مود، ما فيها مشكلة. يجوز احتاجيت الجيم مود مثل السنسور كان محتاجه، يعني أنا البنا ما أعرف شلون أصنعه. أوكي اتفقنا إن شاء الله. اوكي نجيب راس وذر سكيلتون. ارمي ارمي ارمي. عندنا انشانتنج جولدن ابل. جيب انشانتنج كولتن ابل. ستك ثاني صارت بس وحدة يا شباب. اوكي هاي بس وحدة. وبعد اريد اجيب اللون الاسود اضمه فوق، واللون الازرق هم اضمه فوق، واطلع الغي. نجي هنا يا شباب نحط ذا كذا. لا والله تحتاج اللون الأخضر باركر. صح تحتاج لون أخضر بس واحد يا شباب. كي نرمي كذا صار عندنا، لا المهم صار عندنا واحد أخضر. هسه راح أسوي من جديد. هاي 7. لا أنا شمرت كليته شباب، وش كذا تسوي؟ حط البينر فوق، جيب أخضر، شمر هنا شمر هنا شمر هنا شمر هنا. جيب بدل 4 ميل
المهم رميناه. جيب هذا، نفتح، نحط هذا هنا، هذا هنا، وهذا هنا. نجيب هذا نحطه هيج وهيج. نفض جمجمة ثانية من الوذر سكيلتون. شباب مسخرة ذي. الله تعب يا شباب، لو تعرفون جالس أصنع شي رهيب، هو يعتبر علم. مو بعد يحتاج من هذه عشان تقول دبل. لا تقول شباب، أعتقد بعد يحتاج لنا لون أخضر. أعتقد حجيب ستوك والله. يا جماعة لازم أحط، أعتقد هيك. يب صار لي ساعة ما مفتهم شي. شوف هسه شلون صار هيك، مكتوب عليه الله. واو. المهم خلينا نفتح الانفنتوري، نشيل هاي الألوان كذا. الكرافتنج، نفتح الكرافتنج تيبل هاي، نحط هذا بالنص، نحطه هنا، جيبه ارميهن، حط. اوكي لا مو من جوا، من ناحية باركر. امي فعلا جاهز. بسم الله ما شاء الله يا شباب، العلم جاهز. علم نسور الرعد يا جماعة، واللي يريد يصنعه خلي يشوف هسه التعليم. أو إذا تريد غير اللون أنا بعد علمتكم، وأنا شريت ناس الطريقة. بس يا شباب علم نسور الرعد هيك يعني تقدر تسوي له هيجي. ثواني، لا فتحت أنا درجست موارد كثيرة يعني. بس طبعا العلم هذا راح نحتفظ به في صندوق الأشياء السرية. بلوكات النذر رايت والغاز على الإشعار. خلنا نصعد النذر رايت هناك وارجع أعلمكم شلون تصنعون هذه العلم. جيب أول شي بنر من هذا اللون، تجيب يعني بنر أبيض، تجيب لون أسود، أخضر. إذا قلت تجيب أي لون يعني تريدين، بس الأخضر ضروري 100%. مثل ما قلت لكم يا شباب الأخضر كلش ضروري. وتجيب راس وذر سكيلتون. لا شو هذا، جاب لي ايرون. اريد ديلة راس وذر سكيلتون، احطه هنا واحط البنر. ثواني هذا عشان تنقل دنبل ثاني ستاك. اوكي لا مش جاب البمبكن. ارمي شد هذا. ما افتهمت شي. نحطه هنا كذا راح تصير ليل. خلينا نحولها صبح. شباب على الصوت بس هاي لا يمي شوي نصي كذا وكذا. جبته تاخذ ذا تحط هذا كذا تاخذ ذي. اوكي تعمل في أولدينابل صرفنا كوندينابل تعمل فيها هش لاري. وتجي تحط هيك انت اي لون تريده من هاي الجهة. هذا اللون ثواني خذ ارجع هذا لون. اوكي من هاي الجهة تحط على مود الجهة الجوانية. لما تريد الجهة الفوقانية تجي تحط من هاي الجهة. كمان نحط هذا هنا يطلع لك هيك. هي بالاخير طلع لك العلم اللي انت تريده. بس يا شباب ايش راح اسوي؟ راح اسوي علم العراق اللي هي دولتي. اوكي علم العراق، علم دولتي. خلينا نصعد هاي انشاء جولدن ابل مالي. اوكي الدنيا مطت يا شباب.
اوكي شباب، وقفنا المطر ونرجع. هسه راح اعلمكم شلون تصنعون علم العراق اللي هو علم دولتي طبعا. المهم جيب هذه، جعل الألوان، جيب أحمر أسود أخضر، مو تنسون دائما تحتاجون اللون الأخضر. هنا لا يا رجال، تقدرون طبعا تلونونه. شوفوا هسه يطلع لكم بهالطريقة. نسوي علم العراق مثل ما قلت. هذا شنو هاي؟ ايش قاعد اشوف تقريبا علمي. المهم ليش بس أنا طبعا لازم اسويها اخضر؟ ليش؟ انا ما اعتقد المفروض تبقى اخضر، اعتقد انه احتاج. لا والله ما احتاج الجمجمة. شمر هذني حطه هنا، حطه هنا. والله اجرب هيك، والله اجرب احطه هنا الاسود وهيجي. لا والله ما يصير يا شباب. المهم نجيب هذا العلم، نجرب اللون هذا، نحطه هنا اللون الاسود على مود علم العراق. صار عندنا علم العراق مثل ما قلت لكم. هذا هنا أنا تبي فيكتوري. اوكي مثل ما تشوفون هسه صار عندنا علم العراق وعلم نسور رعد. فيعني يب، هاي طريقة حلوة انك تسوي بها اعلام الدول. همينة ممكن تفيدك الآلة اللي هي وينها؟ اعتقد انا عندي اياها هنا، مكان وظائف القرويين. والله ما حطها مكان وظائف القرويين، اتذكر كانت موجودة حطيتها. مو اللي هي هاي، ناخذ لنا واحدة منها. واحدة هنا، وهذه تفتحها تحط البنر وتحط هنا اللون. انا اقدر اسوي لكم علم اي دولة انا ما اعتقد. فالمهم يا شباب، فمثل ما شفتوا اليوم كان بس هذا فيديو بسيط خفيف نعلمكم بكم شغلة، وإن شاء الله يعجبكم. فكان لكم بارك الله، تسوي لايك اشتراك بالقناة، تفعيل الجرس حمد نوصل 50 مشترك ما قلت لكم في أقرب وقت. ولا إن شاء الله إذا أقدر مو أكيد أنزل لكم اليوم يمكن مقطع ثاني في أشوفكم جديدة وقادمة بإذن الله، وبصحة وسلامة. ولا تنسى لايكك واشتراك وتفعيل الجرس نوصل 50 مشترك في أقرب وقت. ونشوفكم جديدة وقادمة بصحة وسلامة إن شاء الله، والسلام عليكم.